دكتور عمرو هيتكلم عن الستوب اند شوب. الستوب اند شوب هو موديفيكيشن للديفايد اند كونكر. الديفايد اند كونكر كنا بنعمل 2 جروبس. كلمه ستوب اند شوب جت ان هو هيعمل جروب الاولاني اند ذن ستوب، مش هيكمل الجروب الثاني، هيعمل جروب واحد بس اند ذن ستوب، وهيعمل شوبينج بعد كده لكل نص. يعني هيعمل الجروب هيقسم النيوكليوس ل 2 هافز، وكل هاف هيقسموه بعد كده شوبينج. هنشوف الدكتور عمرو. صباح الخير. طبعا انا بشكر دكتور اسماعيل ورحمة السيف على الشانس ان احنا نتكلم النهارده، وان try to be as fast as possible. احنا المفروض يعني النهارده انا الحقيقه يعني ريكومند جدا الناس كلها تستنى الفيديو اللي في الاخر. دكتور حازم راشد عامل يعني استخدام رهيب للتكنولوجي والعدسه بتاعت الكاميرا بتاعته. زي ما دكتور عساد قال في الاول، I really recommend جدا ان احنا كلنا ويت لغايه اخر سيشن دكتور حازم راشد. الحقيقه الستوب اند شوب قبل ما نبدا فيه لازم نسال نفسنا سؤال مهم جدا. هل انا في رايي هل الستوب اند شوب is it the answer for all nuclear densities؟ هل انت هتقدر تتعامل بالستوب اند شوب على جميع النيوكلير densities؟ انا my answer is yes. الستوب اند شوب كانت بدايه كلمه شوبينج الحقيقه كانت في 1993. ناجاهارا كان عرض فيديو عن الشوبينج وكان اخذ اوورد على الفيديو ده. وبعدين طبعا بعد كده في many names have contributed سواء في الانتنشن او في الموديفيكيشنز of the different shopping techniques. هذا shopping techniques are many. It's not that only يعني stop and shop او figure shop. لا هيخش على النت هيلاقي lots of shopping techniques. We can never forget names زي ديفيد تشانج اول واحد طلع الالفاظ الهوريزونتال and الفيرتيكال shopping. اكاهوشي طبعا بالفري شوبينج، الآلة بتاعته السحرية اللي بتخش تكسر لك أي حاجة في الدنيا، تقسم لك أي حاجة في الدنيا. and stop and shop الحقيقة الفضل لبول كوخ. بول كوخ الحقيقة هو he named this technique after a grocery store on the east coast of the United States. وزي ما دكتور أحمد قال هو الاسم جه من إنك أنت بعد ما تعمل الجروف you stop divide and conquer and then you start your shopping. انا كنت هدي ايديا على الديفايد اند كونكر والفيكو شوب، بس طبعا احنا رانينج اوت اوف تايم شويه، فانا I will skip الديفايد اند كونكر والفيكو شوب. دكتور اسماعيل هتكلم عليها ان ديتيلز. الفيديو بتاع الفيكو ستوب اند شوب برضه I prefer ان انا اخلي واحد منهم بس على اساس ان احنا برضه we're still running out of time. الايديا of stop and shop الحقيقه زي ما قلنا انها it's a transition actually من الديفايد اند كونكر للفيكو شوب. انا بعترف ان انا I was trapped الترانزيشن ديت. انا اشتغلت ديفايد اند كونكر في الاول زي ما all of us بدانا بالديفايد اند كونكر. عملت فيكو شوب حالات مش قليله، بس I think ان انا لما عملت الترانزيشن ده I stopped in the stop and shop where I think انها it's the most popular mechanism by which you can disassemble a nucleus. ليه most popular؟ ان انت عندك الميزه انك انت you can work سواء beginner او professional with stop and shop. divide and conquer more for beginners. الفيكو shop والquick shop more for professionals. stop and shop it can work for both fine. I do a rexus. طبعا my incision is 2.4 millimeters. I do a rexus حوالي 5 millimeters او 5.5. طبعا زي ما دكتور احمد قال الهايرو dissection والهايرو delineation are very two important steps for me. يعني انا حتى delineation I do it in every case, not just the soft nuclei. And then I start my shopping. اتاكد طبعا ان النيوكليس ما فيهاش اي attachments خالص. And then I start my shopping. الايديا ان انت بتعمل جروف في النص. طبعا في advantages كتيره للستوب اند شوب على الديفايد اند كونكر، بس الحقيقه انا بالنسبه لي المين ادفانتج للستوب اند شوب على الفيكو شوب هو الستيب الاولانيه ديت، انك انت يو دو ذس جروف ان ذا بيجيننج. في الفيكو شوب
انت ما بتعملش الجروف ده او الترنش ده خالص، انت بتبدا تشتغل على طول وتكسر. الميزه في الجروف ده طبعا باكل شويه اب نيوكليس اللي هي السوبيريور اللي في الاول and then I start to do my groove. الميزه في الجروف ده ان هو it will create a space، انك انت بعد ما بتعمل الجروف وبتقسم التو halves وبعدين بتقسم each half into two quadrants، انت you are able انك انت to collect the piece in the my favorite plane هو الكابسولار او يعني سوبر كابسولار بلين في السيرجري. ده easier في ستوب اند شوب عن الفيكو شوب. الفيكو شوب الحقيقه انت بتبقى عندك حاجه اسمها puzzle problem، انك انت ما عملتش سبيس في النص فتبقى كل النيوكليوس كانها ستيل وان بيس. انت قاسم لكن ستيل ما فيش السبيس اللي يساعدك انك انت تسحب الكوادرنتس او الديفرنت بارتس حسب ما هتكسرها اني بارت حسب الهاردنس طبعا. السكند انسترومنت طبعا is very important في حالات الشوبينج بصفه عامه، وده طبعا غير الديفايد اند كونكر. الديفايد اند كونكر انا بقول عليها ان انت يعني از وان هاندد سيرجن، يعني الديفايد اند كونكر انت بتستخدم السكند انسترومنت بس فيري مينيمال. هنا السكند انسترومنت لو انت دخلتها وقعدت جوه زي الجاست ملهاش اي قيمه، يبقى انت ما عملتش حاجه خالص. السكند انسترومنت از فيري امبورتنت. حالات في الفيديوز هنا حالات في الاول شويه فانا اي ادميت ان في بعض المستيكس. الحاله دي او اي ثينك اللي بعدها كان الفلو ريت ما كانش suitable قوي. I start to increase my flow rate to gain a faster movement inside the anterior chamber زي ما قلنا قبل كده في الفيكو بارامترز. ودي من الحاجات برضو اللي بتفرق في الستوب اند شوب والفيكو شوب، انك انت you have to be very aware بالبارامترز كويس قوي والفلويدكس. يعني الديفايد اند كونكر برضو انت استخدامك للبارامترز زي ما الدكتور محمد قال من شويه، انت بتشتغل لو فاكيوم هاي الترا ساوند باور، لكن انت في الفيكو شوب والستوب اند شوب لا، انت you should be very aware, you should be able to modify inside the eye during the surgery في بعض الأحيان. أنا في رأيي إنها it works. This was a case of nuclear grade 3 according to Lucas classification system. Epinucleus الحقيقة برضو I get it so easy. بس I have to rotate هنا I think شوية. أنا وقفت بس إن هو في الفيديو. لو رجعنا للسؤال الأولاني هل it is suitable for all nuclear densities؟ yes. هنشوف هنا فيديوز لواحدة soft واحدة hard cases. برضو to save time I will run both videos together. اللي فوق على الشمال دي كانت silicon filled eye soft case كانت nuclear grade 1. على اليمين دي كانت nuclear grade 5. الحقيقة it's very important انك انت تبقى aware بتكنيكس الفيكو كلها. ليه؟ بالذات في السوفت مثلا for example في السوفت انت you can if you are able to break it you are able to do stop and shop زي ما هنشوف هنا اهوت. في بعض الحالات السوفت انت you're not able to break it خالص، بتخش بالسكند انسترومنت بتلاقيه بيغرز جوه النيوكليوس من غير ما تبقى قادر ان هو يفصل لك النيوكليوس بارتس او النيوكليوس هاف into two quadrants. هنا الحقيقة it was broken. السلايد اللي هو في الفيديو اللي هو على الشمال فوق. انا في حاله زي كده لو انا ما اتكسرتش I will do debulking زي الفيديو اللي الدكتور احمد عرضه. يعني كان طبعا هنا الديلينيشن والدايسكشن is very important. You can do debulking. You just rotate and debulk until you get it all and then the epinucleus. You should always برضه have a look on the two choppers او يعني the second instruments في الحاله اللي فوق على الشمال غير الحاله اللي تحت على اليمين. اللي تحت على اليمين هو شاربر شويه، انت محتاجه في الهارد كيسز definitely. although ان هو ده ما كانش شارب عشان كده هو غلس برضه عليها شويه الحقيقه. طبعا السبكونجنكتيفال هيموريدج الفظيعه اللي موجوده في السلايد اللي على اليمين ده هتقول لنا طبعا مين التخدير. الفرونت لاين سيرجنز اعتقد كلهم عارفين مين الدكتور التخدير غير اللوكال، مفيش داعي ان احنا نجيب سيرته يعني. اعتقد الفرونت لاين كله عارف يعني definitely. عشان الريفلكس طبعا اكيد. من مزايا الستوب اند شوب الحقيقه عن الديفايد اند كونكر طبعا definitely الليس فيكو تايم. انت في الديفايد اند كونكر عمال تشتغل ترنش وعمال تعمل كروس رودز وتشتغل الترا ساوند كتير قوي زي ما اللزوم، فده طبعا بيبقى بيردن على الابيثيليوم اوف ذا كورنيا. في الستوب اند شوب والفيكو شوب انت طبعا definitely less فيكو تايم، shorter in duration definitely stop and shop.
وليس ستريسفul على الزنيوز. يعني الديفايد اند كونكر انت كل شغلك والنيوكليس في الباك عمال تبوش بتاخد الالتراساوند انرجيز عمال ستيل تبوش، فانت عمال تعمل ستريس على الزنيوز رايح جاي. في الستوب اند شوب والفيكو تشوب انت لا، انت ماسك النيوكليس بالهاي فاكيوم طبعا، definitely it's very recommended high vacuum، عشان كده الستريس على الزنيوز بيكون اقل. النيد فور وايد بيبل اند فور ريد ريفلكس اقل في الشوبينج ميكانيزمز عن الديفايد اند كونكر. الديفايد اند كونكر انت محتاج يبقى البيبل واسع عشان تبقى زي ما شفنا دكتور احمد من شويه الفيديو بتاعه واصل الجروف بتاعه لغايه البريفري. لو انت ما عندكش وايد بيبل هتبقى definitely a problem انك انت تعمل ديفايد اند كونكر. الريد ريفلكس لو وحش برضه ستيل انت هيبقى عندك مشكله مع الديفايد اند كونكر مش مع الشوبينج ميكانيزم. Two quadrants I didn't think no one would have a problem يعني فيهم. Also to save time. البارامترز عشان ما كانش فيه فيديو اوفرلاي في الفيديوز، انا طبعا مع ريكومنديشنز انها تبقى هاي فاكيوم. ال 30 degrees works fine for me، ما فيهاش اي مشكله خالص. 45 I admit ان الفلو ريت لا يعني انا admit ان هو قليل شويه. 35 I prefer now higher flow rates. At the end, I just want to say once more that it's very important that you should master all techniques. انت محتاج ساعات او بتحتاج ساعات انك انت في النص تغير من تكنيك للتاني، فانت you have to be aware. انا up till this moment sometimes I do divide and conquer في حالات اللي هي تبقى elastic. الالاستيك نيوكلياي بتبقى بايخه جدا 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 في الشوبينج الحقيقه، فمحتاجه divide and conquer وبتبقى محتاجه depth كويس قوي في الجروبس بتاعتك عشان تسهل شويه البريكنج بارت. زي ما قلنا you have to be aware of the fluidics تماما. before the end الفيديو ده السوري سلايد ده ديديكيشن لتوتال الرجال. انا بسجل بس بيه اعتراضي على تيشيرت الزمالك الجديد. انا كنت معاك حق طبعا تماما يعني. Thank you very much. This is my email.